أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة. ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. الله الله، اذكر الله. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. سبحانك يا رب. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. عليك. ما شاء الله، أحسنتم. فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. الله الله الله، أحسنتم إن شاء الله. واذكر الله. الله الله. إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. أيوة، ما شاء الله. طيبين. الله. إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. الله ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، أحسنتم. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
الله. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. نعم. الله أكبر. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك. جودت ما شاء الله. أحسنتم. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. الله الله ما شاء الله. زيدك الله يفتح عليك. ما شاء الله. زادكم الله. وهم لا يشعرون. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. الله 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 أكبر. تكبير تكبير. الله أكبر. سبحانك يا رب. ما شاء الله. زيدك يا طريق. ما شاء الله عليك. عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. الله الله. اذكر الله. وهم لا يشعرون. نعم. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا. ايوه ما شاء الله.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. الله أكبر، ما شاء الله. زيدك، زادكم الله. جميل جدا جدا. وقالت لأخته أحسنتم. وقالت لأخته حياك الله. ما شاء الله. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون وحرمنا عليه المراضع. ما شاء الله، ما شاء الله. سبحانك يا رب. قل الله. الله الله. وحرمنا عليه المراضع. نعم، حقا. الله الله. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. الله الله الله. طيبون، ما شاء الله. أحسنتم. الله الله. اذكروا الله. الله الله. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. الله الله الله. ما شاء الله. أحسنتم يا صديقي. ما شاء الله يا حبيبي. وقالت لأخته قصيه. أيوه. الله. فبصرت به عن جنب
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يأكلونه لكم وهم له ناصحون. الله أكبر، ما شاء الله. تكبير، الله أكبر، تكبير، الله أكبر. حياك الله، ما شاء الله. جميل جدا، جميل جدا، ما شاء الله. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها. أيوه، سبحان الله. الله الله الله. كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم. نعم. الله. ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. الله الله الله. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. الله الله الله، ما شاء الله. الله يفتح عليك. زادكم الله علما وعملا وفنا. تقبل الله منا جميعا، ما شاء الله. احسنتم. زيدك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. الله. واذكر الله. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح. سبحانك يا رب، سبحان الله وبحمده. صلى الله على حبيبه، صلوا عليه صلى الله عليه وسلم. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سبحان الله. تكبير. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. يفتح عليك ما شاء الله شيخ. جزاكم الله بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. ما شاء الله بارك الله جزاكم الله خيرا.